بغيتي حتى انت تعرسي وديري داكشي ديال والنكافه والدفع قدام باب داركم وداها وداها والله ما خلاها. بغيتي حتى انت تستقبلي الزوج الصالح والسعادة والحب والاسرة والوليدات، خرجي راسك من طاقة الخوف ودخلي في طاقة الاستقبال. صحيح ان ولاد الناس قلال وولاد الاصل قلال، وبان الناس اللي باغي الخير وباغي الحلال حتى هما قلال، ولكن باقين ولاد الناس وباقين ولاد الاصل وباقين الرجال الحقيقيين. دخلي راسك في طاقة الاستقبال وقولي انا كنستاهل، علاش لا؟ صالحي مع راسك وخرجي من جلد الذات، وما تبقايش تقولي حيت ضيعت علاقات سابقه ودرت بزاف ديال الاخطاء ما غاديش يبقى عندي فرص باش نستقبل طاقات اخرين. الفرص دائما كاينه، والرزاق اللي رزقك بهذوك العلاقات قادر على انه يرزقك بنفس العلاقات واحسن منها. انت فقط خرجي من طاقة الخوف واستعدي وفتحي قلبك وشرحي صدرك باش كيطلع التردد ديالك اللي كيتناغم مع الناس الزوينين والعلاقات النقية والعلاقات الزوينة. وشوفي راسك كيفاش غادي تجذبي الزوج الصالح، وعندك ما تعرضينيش للعرس.